لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله، كي عاملين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت نشارك معكم واحد الوصفة طبيعية مزيانة للبرد بزاف، بما انني اصابتني نزلة برد وجاني الرواح ونوض نصابة. قلت علاش ما نشاركش معكم هاد الوصفة هذه، يعني هي فحال الرحمة ديال الله ومفيدة بزاف للذات وكتسخن، وايضا الناس اللي عندها الرشح وعندها السعال راها مفيده ليهم. عندي هنايا المقدار ديال بلبوله ديال الشعير، انا هنا رشيختها واحد مده ديال ساعه في الماء عادي. عندي هنايا القليل ديال الملح، وهنا عندي خليط ما بين معلقه صغيره ديال حبر الرشيد، هو هذا راه كلشي كيعرفو في المغرب. وعندي هنا نص معلقه صغيره ديال الزعتر، ونص معلقه صغيره ديال راس الحانوت، وايضا واحد الحبه ديال الهوز. غادي نحتاج معاها ضروري زيت العود. والان غادي نبدا معكم الوصفه. انا عندي هنايا الماء غليان غليته من قبل، غادي نضيف له هاد البلبوله وغادي نخليها طيب مزيان. ملي تكون البنات كطيب فضروري كتزودوا ليها داك الكشكوشه، ما كتخليوهاش فيها. وغادي نضيف ليها القليل من الملح، وغادي نخليها طيب. وملي طيب ليا غادي نرجع ونكمل معكم الوصفه. عاد غادي نضيف ليها هاد المكونات لانهم ما خصناش نطيبوهم بزاف باش ما يمشيش ليهم المفعول ديالهم. وهذه هي الشيشه ديالنا بعد ما طابت كما كتشوفوا. الان غادي نضيف ليها هذوك المكونات اللي قلت لكم، وغادي نضيف ليها داك الحبه ديال الهوز. اللي ما عندوش يقدر يعمل معلقه صغيره ديال الفليو. انا الصراحه عندي، ولكن كنت غادي نعمل هاد الهوز لانها مجهده شويش. وغادي نعمل معلقه ونص اولا حتى جوج ديال زيت البلديه. وهذه البنات راها وصفه صحيه متكامله لعلاج كل مشاكل البرد. كنتمنى البنات تجربوها، خصوصا الناس اللي عندهم البروده. الله يشافينا ويشافيكم ويشافي جميع المسلمين يا رب. الان غادي نردها على النار، غادي طيب واحد المده ديال 5 دقائق على الاكثر، وغادي نطفيو عليها. كاضافه قبل ما ننسى، فضروري البنات اللي غادي يستعمل هاد الوصفه ما خصوش يبقى يدور في الدار نهائيا، اولا يمشي شي بلاصه فيها الباب محلول ولا الشرجم. يعني اون فوا كتشربوها خصكم ديريكت كتمشيو للفراش ديالكم كتشربوها وهي سخونه، وكتغطي وجهكم وكل شيء باش داك البروده اللي عندكم لداخل كامله كتصفى وكتخرج، وبالتالي كتستافدوا من جميع المكونات. وفي الصباح ان شاء الله راه كتصبحوا بخير وعلى خير، والصدر ديالكم كتحسوا به خفاف والرواح حيد. وباذن الله يمكن لكم تعملوها يومين متابعه، 3 ايام على الاكثر. انا الصراحه من نهارها كتبين لي المفعول حسن من الادويه اللي معمره بالكيماويات. فانا شخصيا كنحاول نتفادى اي حاجه فيها مواد كيميائيه سواء في النظام الغذائي ديالي او حتى في العلاج. يعني كناخذ الدواء يعني في الحاله ديال انني كنجرب بزاف ديال الحاجات عاد كنوصل ليه. ولا وصلت ليه مثلا، فانا لا كتب لي مثلا الدواء غادي نشربو 15 يوم، فانا كنشربو يومين او 3 ايام وكنوقفو، لانني اصلا ما عنديش مع الدواء ما كنحملش نشربو. فلذا كنحاول دائما نتفاداه او نعوضو بشي حاجه طبيعيه وفي الدار ديالنا وفي المتناول ديال الجميع. كنتمنى البنات الوصفه ديال تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها،
ونتلاقاو ان شاء الله في وصفة قادمة وبحول الله. خليت لكم الراحة. وكانت هذه هي النهاية ديال الوصفة ديالنا. كنتمنى البنات تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم، وبالصحة والراحة، والله يجيب الشفاء للجميع.